اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راكم مزيانين؟ صحتكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيده، تكون اموركم كلها مزيانه. غبرت عليكم ياك؟ راني بحال دخلت للدار، والله العظيم بحال دخلت للدار. كي دايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ راكم مزيانه؟ صحتكم بخير؟ كي دايرين مع الجو؟ عرفت راسي غبرت عليكم ياك؟ غبرت عليكم غبرة والله العظيم الا كل مرة كنت كنبغي نصور لكم ساعة تليفوني، سبحان الله الله، كنبغي نصور فيديو عمر ليا بزاف هاد الايام. البارح واليوم بقيت كنخوي فيه، كنخوي كنخوي، محيت تصاور، الفيديوهات، اي حاجه، صافي محيتها باش نقدر نصور لكم شي فيديو ولا شي حاجه. وشوفوا واحد ما بقى ما يتخبى عليكم، ما بقى ما يتخبى، ما بقى ما يتخبى. شي كتلعب لي في رجليا، ما قدرتش ما قدرتش. شوف هاد الحبيبة الزوينة ديالي، شوف هاد البنيته ديالي، ها هي بنتي جديده، ها هي بنتي. شوف الحبيبة ديالي كبيده، قول السلام عليكم، قول سلام سلام. شحال زوينه عليك، تحستك تحستك تحستك. مسكينه كتضل وحدها في الدار، كتضل وحدها في الدار مسكينه الحبيبه. حلا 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 حلا، شحال زوينة هاد البنية. باندا سلام، توحشتيني ابنيه، ابنيه زوينة، ابنيه زوينه، شحال زوينة يا لالا. حلا لا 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 لا، هذا احسن cadeau غيوصلني. عند البنات اللي متبعيني في الانستغرام راه عارفين القصة ديال هاد البنوده هاد الزوين. قلت لكم البنات اللي متبعيني في انستغرام عارفين هاد ال cadeau منين جاني. جابتو ليا اكرام. شكون جابت ليا؟ ماما اكرام، ماما اكرام ياك جابتك ليا cadeau ياك؟ شكون عزبو الحال؟ شكون عزبو الحال؟ شكون؟ خوتي خوتي شحال زوينة، شوف شحال زوينة، ميو ميو زوينة. اشنو فيك الزعم؟ نشوف بعدا واش كليتي. تبارك الله، شتي ولات كداك بوحدها، تمشي للطواليت بوحدها، حاجة صغيرة ما كتعرف دير والو. تبارك الله تبارك الله، تعلمات وتربات ليا، اللهم بارك. اجي نشوف، اجي نشوف، نشوفوا. خديت ليها دويره ديالها والبلاصه فين تعود تاكل، دابا نوريها لكم. شحال زوينة، شحال زوينة هاد البنية. بنوته بنوته. خرجنا لي واحد الاغنية انا واكرام، تنقول لها باندا يبودا باندا يبودا باندا يبودا. حق الله الا عمرات عليا بزاف. دوكا ماشي كتعضني، كتلعب ياك الحبيبة، ياك الزوينة، ياك الكبيده. يلا اجي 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 اجي. او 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 لا لا او يلا سيري لابس ليا. نشوف شنو وصل، نشوف نشوف شنو الكوفان، نشوف شنو وصل. حيتاش قلت قلت ناخذ واحد الشكيكيره باش الا كنت خارجه ولا شي حاجة بحال هكا. اصلا السيمانة الجاية غنسافر وغنديها معايا، غندي معايا في النوضه. فلهذا خدا لينا ادم هاد الشكاره. شوفوها، انا عندي داكشي ال unboxing عندي كيفاش داير داكشي. شحال زوينة. اجي بغيت نجربها دابا، نجربها دابا. واش كيفاش كدار باش نصاوبها؟ ما واش تعجبها ولا لا؟ نشوفو تقدر بحال هكا. يبي ما يبي تعجبهم، ما تبكيش. ما عرفتش كيف ندير لهادو. تقدر بحال هكا تسد، بحال هكا. باندا اجي جي نحشيك هنايا. اجي بنوضه حبيبه، اجي اجي بنتي، اجي بنتي، نشوف واش بتعجبها. اجي اجي اجي، تخشيت. الله الله، سمحت سمحت، اسمحي لي اسمحي لي. تخشي تخشي، ما باش تخشي رجلها. تخشي نشوفو، نشوفي نشوفي نجربو. ما تخافيش ما تخافيش. ماشي باش نوريكم كيفاش تكون بحال هكا. بغيت نخرجها معايا باش نكون. عجبك؟ مرتاحة مرتاحة زوينة مرتاحة. باش هاد التقيبات باش يدخلها الهواء باش نكبر السميطات. يا زوينة شحال زوينة. شكون اللي بتبغى تخرج مع ماما؟ شكون بتبغى تخرج مع مامي؟ ماشي ماشي نوريكم باش ندير الكاميرا. شوفوا مينو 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 ميو ميو. نبقى نخرجها معايا الا خرج بين نتقدى ولا شي حاجة. ياك بنتي ياك بنتي. شكون بيبقى يخرج مع مامي؟ شكون بيبقى يخرج مع مامي؟ هاني هاني باندا، هاني مامي، هاني مامي، هاني مامي، هاني مامي، هاني مامي. شكون بيبقى يخرج مع مامي نتقدى؟ شكون شكون؟ ايوا بصحة ولا حق. والله العظيم. مشيشه. هادشي علاش، حيت كنا منين كنا بغينا ناخذ مشيشه منين. تخيلوا معايا قبل رمضان وحنا كنقولوا بغينا نربيو مشيشه، بغينا نربيو مشيشه، ولكن للاسف ادم كان سافر صافي. وهذا فاش كيقلب في الانترنت على مشيشات قال لي ضروري خصنا نمشيو حنايا ونشوفوهم وعاد ناخذوهم معانا، يعني زعما نجيبوهم معنا للدار، فما يمكنش زعما يصيفطوهم ولا شي حاجه. فقال لي هي صبري حتى كان زعما حتى كان نجي لكوريا، ديك الساعة نمشيو بجوج وناخذوهم. وراكم عارفين دروكا ادم راه من خرج رمضان كان سافر ودروكا باقي ما جاش. سبحان الله، اكرام جابت لي هاد المشيشه، سبحان الله سبحان الله. عرفتي منيت وانا اصلا صدعت بلا هادشي، راه بغيت نربي مشيشه، بغيت نربي مشيشه. سبحان الله الرزق، والله العظيم الا فوجات عليا. دروك كنجي للدار الله كتسمع الكود، كتجي عندي كتجري. فاش كنبغي الناس كتنعس حدايا، وتبارك الله ما شاء الله ذكيه، كتمشي للطواليت بوحدها، كتاكل بوحدها. كنحط ليها في واحد اللعيبة هكايا الماء وتنحط ليها الطون ديالها وكتاكل. هي صراحة مسكينه باقي ما كتقدرش تاكل les croquettes وداكشي، فكتاكل هي الطون. كيف قلت لكم هي باقي تاكل هي الطون. هذا هو اللي خدينا ليها هذا حيت junior، باقي هي صغيره. كنعطيها خنيشه في الصباح وخنيشه في العشيه. ومع ادم باقي ما عرفش، ما صحابليش بلي راه تقدر، باقي ما تقدرش تاخذ les croquettes، خدا ليها les croquettes، خدا ليها هذا. ولكن الصراحة مسكين، كنت هذا جربت نديرو لها مع الحليب، ولكن شوية قاصح، هي قدرت تمضغو ولكن بحال جي يعذبها. فقلت نخليه حتى وكان ان شاء الله تكبر شوية، دير واحد 3 شهور ولا 4 شهور نبقى نعطي لها ان شاء الله. هي فين دايرة ليها الرملة ديالها، فين تعد دير الطواليت ديالها. بحال جيت بحال دخلت فباقي ما نقيتوش ليها. شتي تبارك الله كتمشي بوحدها، ياك حبيبه؟ ياك انتي زوينة مربيه كتمشي بوحدك. فدروكا حتى وكان ان شاء الله ونقي لها، مع كنقي لها كل نهار من داكشي اللي دارت كنقي يوميا. هي خنوزه، هي الدويره ديال البنوده، هي جاية ليها دايرة بحال كتشبه ليها. درتها ليها هنايا، دخلت عليها في قاع الدار هنايا. سرا هادشي في الاول ما عجبتهاش، كانت عجبتها الشكاره اللي كانت جابتها فيها اكرام، كانت عجباتها، ما بقاش بتخرج لينا. صافي درنا ليها فوطو وقلنا لها صافي تبقاي تنعسي فيها، ولكن ما مشات حتى ولفاتها، دابا ولات هي كتنعس فيها. ها شوفوا شوفوا مساغيبه، شوفوا مساغيبه، شوفوا مساغيبه، شوفوا مساغيبه كتدلب ماماها. مساغيبه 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 كتدلب مامي. شكون كيدلب مامي؟ شكون كيدلب مامي؟ شكون كيدلب مامي؟ حبيبه امامي امامي. خنوزه اشنو كديري؟ اسنو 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 كتدلبي مامي؟ ويلي ويلي كتعد ماماها. صافي يا رب. والبنات انا مشيت دوزت صليت، هذا صليت الصلوات اللي كانوا فايتيني، وشفت هاد البنوده مسكينه خديت لها واحد اللعبة هي عجبتها الصراحه، ولكن بغيت لها مثلا عرفتي دوك ال nounours اللي تيكونوا بحال على شكل مثلا فوير بحال هكا تعود تلعب بهم وداكشي. فلبست حوايجي صراحة صافي دوشت وكلشي، نقول صافي غادي نخرج غادي نمشي هكا نتقدى ليها شي حاجه. هاد دايسو هذا اللي حدايا ما فيه داكشي زوين، قلت غادي نمشي واحد الدايسو كبير وداكشي فيه اختيارات كثيره، غادي نمشي هكا نتقدى لها شي العاب ولا شي حاجه، ونيت خاصني شي حويجات للدار هكا مينات وداكشي، كنبغي نصاوب هكا salade ولا شي حاجة وكيخصني هكا bol فين نخلطها. فقلت دابا الله لبس لقيتني لبست حوايجي وداكشي نمشي نتقدى شنو خاصني. المهم يلا نديكم معايا. sinon شوفوا شوفوا سويت شحال زوينة فراسكم. انا فاش كنت ملي كنت صغيرة كيقولوا لي المشيشه، ما عرفتش الصراحة علاش كان يمكنين عليا المشيشه في الدار، كيعيطوا لي المشيشه. صراحة اول مرة في حياتي غادي نربي مشيشه، حيت حنايا كنا في الدار في المغرب كان بابا اللي كيربيهم، بابا كيحماق على شي حاجة سميتها الحيوانات، شي حاجة سميتها المشيشات. تخيلوا معايا كيكون غادي في الزنقة كتبان ليه شي مشيشه كيهزها وكيجيبها للدار، كيحماق على شي حاجة سميتها الحيوانات، واي حيوان لقاه في الزنقة يجيبو للدار. والله العظيم مسكين، وكان عزيز عليه المشاش بزاف. يعني انا راه قبل فاش كنت جاية لكوريا كانوا عندنا شي خمسة المشيشات مع كنت كتولد وصافي، وبابا ما تيقدرش يرميهم ولا شي حاجة بحال هكايا. واخا ماما الصراحة ما كيعجبوهاش المشاش بزاف، ماما الصراحة ما كيعجبوهاش المشيشات بزاف، ماشي ما كتحملش الحيوانات، ماما عندها trauma. حيت كانت عندها واحد المشيشه كانت كتسمى بيكا. حيت وقعت لها مسكينه واحد القصة مع المشه. كان بابا جاب واحد المشه من برا، بقيت معنا مده مسكينه، وما عرفتش كيفاش طرا ليها، جهلات ولا ما صراحة ما عرفتش بالضبط اشنو وقع لها. من مورا فاش ما جيت ما بقيتش معاهم في الدار وداكشي، ومسكينه واحد النهار فاقت، كانت بغات تمشي، كان غادا للطواليت بحال هكايا، وكانت في اش كنت نقولوا ليه حنا، كنقول ليه في مراكش اكمي، ديك الطواله اللي كانت تكون بين الطواليت والفصيل ياكو، تما كانت المشه وكانت كتقول ميو ميو بحال هكايا. ماما صحاب واش مريضه، الله بات شدها وهي تطير على ماما مسكينه، عضتها في يديها، عضتها هنا، المهم عضتها في الجسم ديالها كله. وماما مسكينه الله يشافيها يا ربي، مع فيها السكر وصعيبه انها يدا شي حيوان ولا انها تجرح، الدم ما كيبغيش يحبس وحتى الجرحه ما كتبغيش تجمع. مستودع الاموات تما فين كيضربوا الجلبه ديال الا عندك كلب جاهل ولا مشى جاهله ولا شي حاجة بحال هكا، مسكينه وضربات الجلبه وبقات traitement كتمشي كل سيمانه كتضربها. فمن تما ماما مسكينه ولات عندها فوبيا من المشاش والحيوانات، هي كتشوف شي مشه حداها صافي كتخاف، تقول حيدها حدايا مسكينه. ايوا صافي، الصراحة انا يقدر خرجت لبابا، انا تنحماق على المشيشات داكشي، ولكن الكلاب شوية كنخاف منهم، الكلاب الكبار كنخاف منهم، حيت انا عندي قصة مع الكلاب، كانوا كيتبعوني بزاف. باقي كنعقل كنت كنبغي نمشي la fac مع ديك 6 الصباح، وكيكونوا بزاف، راكم عارفين دوك الكلاب الضالة كيكونوا هكا حدا بلاكه ديال الطوبيس ولا شي حاجة بحال هكا، هي كيشوفوك كيتبعوك، كيكون الظلام ما كاين حتى حد. صافي عندي حتى انا كنخاف صراحة من الكلاب الكبار، ما كليبات صغيرين كيكونوا cute ما غاديش يديروا لك والو. فيلا ودنا معايا ان شاء الله غادي نشد الطوبيس، حيت قلت لكم دايسو اللي حدا الدار هو زوين ولكن ما فيهش داكشي، ما فيهش السياج بزاف حيت صغير. فداكشي علاش غادي نشد الطوبيس، غادي نمشي لواحد دايسو اخر كبير، غادي نمشي نتقدى منو داكشي اللي خاصني للدار، ونتقدى لمشي هكا شي لعبه ولا شي حاجة بحال هكا ولا شي سناك شي حاجة بحال هكا. فيلا معايا البنات. كي تشوفوا لبست كاسكيطه حيت صراحة باقا الشميشه، دروك راه عندنا 7:30، وسبحان الله باقي الشمس كاع ما غربات. المهم انا لبست كاسكيطه باش يحمينا شوية وجهنا، واخا دايرة 5 كيلو داكشي. فيلا نمشيو. شكون كيخرج مع مامي؟ سكون سكون سكون، يلا صافي سيلا عليك عليك، يلا سيلا بنتي، راني دابا نجي نتقدى لك لعبه، نتقدى لك لعبه ونجي، صافي bye bye. كاينه فين ما كنكون خارجه من الدار كتخرج معايا حتى الباب وكتقول لي ميو، زعما بحال رافقتك السلامة يا امي. وفاش كنجي كي تسمع ديك تين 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 تجري كتجري عندي الحبيبه، والله الا ولفتها. هادشي ما نقدرش نوصف لكم الشعور ديالي، والله عندي هاد المشيشه الكبيده. دروكا كنتسنى l'ascenseur نمشيو. حتى هادو انت مشيت لكم، هادو فين تقدر تجلس، هادو طابيات، هادي طابيات، هادي فين تقدر تبقى تكسل. زوينة زوينة زوينة. هادشي يكون على الزيت دابا يكون ثقيل، ما كاينش كي جيتي في الباص. بغيت ناخذ ليها هادي اللي فيها، هي لقيتها، هادي اللي فيها فار، هادي تعجبها ناخذها ليها، هادي اللي فيها فراميجه. مسكينه باقا صغيرة على هادشي، خصني امتى تكبر ناخذ لها هادي. وين اللبسه شحال cute، شكون زدت لك المامي؟ شكون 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 زدت لك المامي؟ شكون؟ سلام حبيبه، هاد الصندوره الزرقاء عزيزه عليها ديال ادم، عزيزه عليها. سلام مامي، سلام مامي، كيعجبها الدار مع رجليا. سلام مامي، سلام حبيبه كبيده، سلام. انا البنات بحرا دخلت هادشي تقديت باش نوريكم شنو تقديت. قبيلة ما صورت لكم انا سخفت والله الا الصهد سخون الحال بزاف برا. قبيلة ما صورتش لكم في store بزاف حيتاش كاين طرقي الاغاني وداكشي مجهد وما عرفتش تسمعوا صوتي. فدابا غادي نوريكم شنو تقديت للبنيه ديالي، شنو تقديت. المهم انا جبت لكم حاجة بحاجة. خديت لها هاد اللعبة هادي، يقدر خاصني نحيد الكاسكيطه باش تشوفوني مزيان، لا ماشي مشكل باينه. خديت لها هاد اللعبة هادي، شوف شحال زوينه، هكا فير وفرميجه. بلاتي حتى نوريكم هادشي عاد نوريه ليها، نشوف واش غيعجبها ولا لا. خديت لها هادي فيها فوير لداخل، تبقى تلعب بها بحال هكايا، كيعجبوها. حيت خديت لها لعبه هكا فيها بيدور كحل هكا بحال الريشات، كتلعب بهم كتعجبهم. صافي خديت لها هاد ال snacks هادو، حيتاش انا وفندا مسافرين تما ان شاء الله، حتى الفيديو اخر وتعرفوا ان شاء الله فين غنمشيو. وخفت يجي الجوع في ال train ولا شي حاجه، فقلت ناخذ لها هادو باش نديو معايا، في حاله مثلا اذا هكا درها الجوع ولا شي حاجة نعطيهم ليها. خديت لها هادو، خديت لها حتى هادو هكا ديال الطون، غادي يعجبها. كي بحال مثلا هادو ماشي وجبة كامله، مثلا كان تاع سناك ولا هكا بحال شنو تيقول لها، مكافاة بحال هكايا. وخديت لها هادو تا هما اللي باش باقي عندها بزاف، هي اللي قلت اللي باش نديو معايا للسفر باش هكايا ما يضرهاش الجوع. خديت هاد hand wash هذا، حيت hand wash هذا. وخديت هذه الرملة فين كدير الطواليت ديالها، حيت ما بقاش فيها بزاف. بلاش نوريكم، هو هذا ما بقاش بزاف، باقي شويه. دابا راه غادي نمشي نقي ليها ونحيد داكشي اللي موسخ ونزيد ليها هذا هذا اللي جديد اللي خديت لها. ما صحابليش بلي كاين في دايسو، ولا الا زوين حتى نبقى نتقدى عليها من دايسو، ما عاد تقدينا عليها اونلاين. وصافي خديت هادو les bols باش نعاود ندير فيهم salade. خديت هاد المقابيط هذا لشعري، خديت هاد الطبيصلات، خديت جوج. دابا في الدار اي طبسيل كتلقاو منو جوج جوج، كاس منو جوج بحالو. مع كاينه انا وادم كنشري هكا جوج جوج من الحاجه، يكونوا هكا يكونوا كيتشابهوا. خديت هادو جوج هادو الا قبل هكا salade fruits ولا هكا salade، باش كنبغي ندير salade ما كنلقاش فين نحطها، فانا عندي طباصله هكايا مسطحين، فهذا غارق شويه، الا بغيت نحط فيه ولا شي حاجة نيت دروكا باش نصاوب عشايا ونحطها فيه. صافي البنات، هادشي اللي تقديت اليوم. تقديت هي الباندا، الصراحة ما تقديتش بزاف، وهادشي اللي كاين. دروك غادي نمشي نقاد عشايا دغيا دغيا، صراحة باقي ما تعشيتش. فدابا غادي نقاد هي salade داكشي خفن زربان دغيا، حيتاش ما كنتعشاش، ولكن كان هكا salade كندير فيها خيزو، الخس، البيض، ال tomates cerises، فكنخلط فيها كلشي، وهي باش غادي نتعشى ان شاء الله. يلا باندا باندا، شوفي شوفي هادو مشكلتهم خاصهم الحجرات، عطاوني معاهم الحجرات، ولكن ما عرفتش هادو كيفاش كيتحلوا باش ندير فيهم حجرات، ما عرفتش كيفاش هما الحجرات عطاوهم لينا معاهم. اجي نشوفي هادي واش بتلعب بيها، اجي شوفي هادي، شوفي واش بتعجبك. شوفي هي ما كيعجبهاش هادشي، كيعجبها صايتي ويديا، صافي هادشي اللي كيعجبها. شوفي شوفي لعبي بهادي، نشوف واش غتعجبك. شوفي، واو واو، شي بتعجبها. اوه برافو فنوده. اجي اجي باندا. تبتلم تبتلم حتى ديك تاع الريشه، الله مؤخرا عاد بزاف كتلعب بها. شوفي هاد الفار، شوفي هاد الفار لداخل، هيا عجبها الفار الاخر. حتى وكان ندير ليه حجرات بيبقى يهرب هكا، بيبقى يمشي هكا. هاد فلاميجو، ها شوفي، واو واو، خافت كاع منا. بلاتي نوريكم هي اش كيعجبها، كيعجبها هي كتعجبها هاد الريشه. وي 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 وي، شوف كيعجبها، كتعجبها هادي. voilà حتى هي راه هاد اللعبة مؤخرا عاد ولفاتها، كان ما كانتش كتعجبها. يلا شوفي، ها امام امامي امامي. صافي البنات، هادي هي la salade ديالي، دغيا زربت عليها، فيها الخس، خيزو محكوك، هادي tomates cerises، صافي، والشامبينيون هنايا درت شوية ديال اللحم فيها، دغيا سوتيتو الشامبينيون، درت شوية ديال ال maïs صافي، والخيار صافي، وواحد البيضة مسلوقة حتى هي درتها صافي. وهاد العصير صراحة كناخدو زوين ديال البربا وخيزو والتفاح، صراحة زوين، هكا healthy ديال الريجيم وداكشي. المهم هادي ديما كنجلس في هاد الطبيله هنايا كناكل. داك النهار قلت لي انا هي لا ما وريتيناش ال view، ما وريتيناش ال view. دروكا اليوم ما كايناش الشمس، ما كايناش الشمس زوينه. الصراحة مولفه هنا كيكون الغروب زوين، ولكن هاد الايام هادو كلهم الجو ما زوينش اصلا. راه الشمس غربات حيت راه 8 هادي. البنات دروك انا غادي نمشي ناكل. صراحة باقي تابعني بزاف ديال الحوايج، باقي بيت الباندا ديك البلاصة ديالها نخويها ليها، الطواليت ديالها نخويها ليها ونقيها ونزيد فيها الرمله. باقي لي نجمع الدار، كيف كتسمعوا على الماكينة خدامه، يعني باقي ما ساليش نهاري، باقي ما سالاش. نصلي المغرب والعشاء وعاد ندير skin care ديالي، ودابا غادي ناكل ان شاء الله، نتعشى ونمشي نقضي الاغراض ديالي. صافي، راكو عارفين، يعني تتقولي انا الا جينا الروتين ديالك. البنات، انا في الدار راه ما كنديرش الحجاب، يعني صعيبة عليا انني مثلا une fois كندخل الدار صافي كنحيد الحجاب باش نبقى على راحتي. انا بصراحة ما كنقدر، تنتخنق في الدار انني مثلا ندير معكم روتين انني كنشقى ولا كندير شي حاجة وبالطويل هكا بصايو ومثلا كسوه وانا كنقدر، الصراحة صعيبة بزاف. فداكشي علاش انا كنبقى في الدار بيجاما، فما يمكنش انني نصور لكم بيجاما، نصور لكم الروتين وداكشي. فسمحوا لي، ما غاديش نقدر ندير لكم روتينات بحال هكايا. هذا حدايا باش تقول لكم بسلامه، نقول لكم انا وياها بسلامه. اليوم نشوف ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله ما نبقاش نغبر عليكم بزاف. اليوم في هذا الفيديو جديد باش نوريكم هاد البنوده، هاد الزوينة هادي، وكيفاش كندوزو العشية ديالنا انا وياها. صافي، هنا كنقول لكم انا فاندا بسلامه بسلامه، تهلاو فراسكم، مع السلامه، bye bye. قولي bye bye باندا، قولي bye bye. محاجي محا محا. باندا، قولي bye bye bye. باندا او بقول لكم bye bye، نتشوفوا فيديو اخر، فيديو جديد ياك. bye bye، مع السلامه.